السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا. اليوم غندير واحد الكيكه العاديه اللي كتجي خفيفه وبنينه في الفطور ولا السحور، تجي زوينه ولذيذه. نبداو بسم الله على بركه الله. عندي هنا 5 البيضات. علاش درت 5 البيضات؟ حيت انا عندي هذا البيض الحجم ديالو صغير بزاف، وانا درت 5. نتوما ولا عندكم البيض كبير ديروا غير 4. انا درت 5 البيضات. غنحركهم وعندي هنايا سنيده، الزيت، كاس العنبه ديال الحليب، كاس العنبه ديال الحامض، شويه ديال القشور ديال الحامض، الدقيق على حساب الخليط، جوج فاني وجوج حمرين. نخلط هذا البيض مع السنيده. بسم الله. هاد الكيكه كتجي خفيفه. نزيد الزيت، نزيد الحليب، نزيد الحمض. هاد الكيكه ديال الحمض كتجي بنينه، الكيكه والحمض والحليب كيجي المذاق ديالو زوين. ندير هاد الفاني، ونبدا ندير الدقيق على حساب الخليط. كاين دقيق اللي كيشرب، كاين اللي ما كيشربش. كندير شويه بشويه نحس على داك الخليط اللي بغيت انايا. وديما الكيكه ديروا ليه الفرص الزوين، الفرص ديال الكيكات ديال الحلويات، ما ديروش ليه الفرص العادي بالنسبه للمبتدئات. ندير هاد شويه اللي بقى ليا. هاد الجبانيه كتهز 2 كيسان ديال الفرص وشويه، 2 كيسان وواحد شويه. غنزيد هاد 2 خمارات حمرين، خلطهم مزيان.
الخليط يجي بحال هكا. ندير بهذا المول، بهذا المول هذا، وديما يديكم الفوق بسم الله. وغندخلها للفران ان شاء الله ونتلاقاو. ها هي الكيكه يا البنات خرجتها من الفران ودرت ليها واحد الكريمه ديال الحامض. هزيت كاس ديال الحليب صغير ودرت ليه معلقه ديال الكريمه ديال الحامض وخلطتها مزيان ودرتها تعقدت شويه وخويتها فوق الكيكه. كنتمنى الكيكه ديال اليوم تعجبكم، غير ديروها يا البنات راه زوينه وغادي تشكروني عليها. وما تنسوني بشي التعليقات ديالكم الزوينين والبسمه يا البنات، وعواشركم مبروكه، الله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه يا ربي، وجربوها وردوا عليا الخبار. يا السلام عليكم، حتى فيديو اخر ان شاء الله.